السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وكويسين وفي اتم صحه وفي اسعد حال دايما يا رب. احب ارحب بكل المتابعين الجداد واقول لكم اهلا وسهلا بيكم. نورتوني ونورتوا القناه ونورتوا اسرتنا الصغيره اللي هتكبر بيكم ان شاء الله. وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من القناه. طبعا المتابعين اللي موجودين في القناه بشكركم جدا جدا جدا. بقول لكم ميرسي قوي على اللايك والشير وعلى كل الكومنتات الجميله اللي بتكتبوها على الرسائل. ويا ريت تفضلوا كده طول الوقت تدعموني لان بجد محتاجه دعمكم. اما رسالة النهاردة فهي رسالة جميلة قوي، فيها مشاعر حلوة كتيرة جدا وكبيرة، وبتبين قد ايه ان الحب الصادق بيكمل وبيفضل ما بين الحبيبين. الرسالة من حبيب لحبيبته بيحبها قوي وفرحان بوجودها في حياته. فالرسالة عبارة عن مشاعر، تعبير عن مشاعر الحب والشكر والعرفان بفضل الحبيبة على حبيبها. فالرسالة بتقول على لسان الحبيب: بحبك يا اغلى عليا من نفسي. انتي اللي حفظتي لي نفسي وحفظتي روحي من الضياع. من غيرك كان ممكن حاجات كتير قوي في حياتي تتغير، لكن انتي بفضل حكمتك وبذكائك وحنيتك قدرتي تخليني اعدي كل محنة عديت بيها، وبالذات المحنة الاخيرة اللي كنت فيها حاسس ان انا ضايع وتايه ماليش حد. لكن وجودك عرفني ان انا فعلا عندي ظهر ينفع اتسند عليه. ليه حبيبة فعلا ب100 راجل في ظهري واقفة معايا. انا ليا صحاب بس ما لقيتش حد فيهم جدع زيك. انتي بتتعاملي معايا انك انتي صاحبي الجدع وحبيبتي الحنينة اللي بتحتويني، وامي اللي بتخاف عليا من اي حاجة ونفسها تحميني من الكون كله. وكمان بتعامليني انك انتي حبيبتي وتديني مشاعر الرومانسية والحنان اللي انا محتاجها. فبجد انتي عاملالي تجميعة من كل الستات والرجالة اللي اي حد بيحتاجهم في حياته. فانتي فعلا نعمة الهدية اللي ربنا مهديني بيها. عشان كده اوعدك ان انا طول ما انا موجود وطول ما انا عايش هدعي ربنا ان يقدرني، ما خليكيش تحتاجي لاي حاجه ابدا، وان انا طول الوقت اكون عند حسن ظنك واخليكي سعيده وفرحانه، واكون انا هديتك اللي تتمني من ربنا انها تفضل في حياتك زي ما انت بالظبط الهديه اللي بدعي ربنا ليل ون- ليل ونهار انها تدوم في حياتي. ربنا يخليكي ليا. انا بيكي عرفت معنى الحب الحقيقي. بيكي عرفت يعني ايه يكون عندك واحدة بتحبك بجد، وحب بصدق مش بتاع مصلحة. حب يخليكي طول الوقت خايفة عليا ومأمناني على نفسك ومأمناني على كل حاجة في حياتك. فصدقيني ان انا هكونلك احسن حبيب واحسن زوج واحسن اخ، وهكونلك بدل الاب، بدل كل حاجة انت محتاجاها في حياتك. نفسي كده اضمك ما بين عيوني واخبيكي من الناس، وخليكي في قلبي وما خليكيش تخافي من اي حاجة ابدا. نفسي اكون انا سندك وامانك اللي يعوضك عن اي زعل او اي جرح شفتيه قبل مني. انا عارف ان الفترة اللي فاتت زي ما كانت صعبة عليا كانت صعبة عليكي. عارف ان انتي كنتي متضايقة وما كنتش عارف احتويكي واديكي المشاعر اللي انتي مستنياها، لكن صدقيني غصب عني. الشغل فعلا الوقت اللي فات كان واخد مني حاجات كتير قوي، واخد مني ان انا مش عارف افضى حتى لنفسي اتكلم او اخرج او احاول افصل. فاعذريني لو انا كنت قصرت في حقك، لكن خلاص كل المشاكل انتهت وهبقى معاكي. هبقى كل ليكي ووقتي كله بتاعك، تأمري كده وانا انفذ على طول. تشوفي ايه اللي انت عايزاه وانا هعملهولك. شوفي ايه اللي يرضيكي وايه اللي نفسك تعمليه وانا اعتبريني كده طالع لك من المصباح السحري، العفريت اللي هيحقق لك كل احلامك. وده لانك بجد جيتيلي في وقت انا فعلا كنت محتاجك فيه. محتاجه احس ان انا ليا حد يقدر يخدمني ويحبني بجد بدون اي مصالح. انتي حبك ليا طول الوقت تحسسيني ان انا فعلا استاهل ان انا اتحب، استاهل ان انا اكون موجود في حياه حد. تحسيني ان ليا قيمه وليا فضل وليا سبب اتخلقت عشانه. السبب ده انتي. حسستيني ان حتة مني معايا. مش بحس انك غريبة عني، بحس ان انا وانتي اتقابلنا قبل كده، ان انا وانتي عشنا مع بعض قبل كده، وكأننا كنا في حياة سابقة لبعض برضو. فربنا اراد ان احنا نكون دلوقتي سوا. عشان كده مش بحس انك غريبة عني خالص، بحس ان انا عارفك كأني عارفك من يوم ما اتولدتي ويمكن قبل كده كمان. حاسس ان انتي كل حاجة فيكي مني، حاسس ان كل حاجة فيكي بتناديني وبتقول ان احنا الاتنين لازم نكون لبعض، ولا يمكن ابدا تكوني لحد غيري. معاكي عرفت طعم السعادة،
عرفت يعني ايه يكون ليك حد مهتم ان هو يعرف اخبارك، مهتم انه يطمن عليك، مهتم يشوفك عايز ايه محتاج ايه علشان يساعدك. كفاية بس ان انا لما ببص في عينيكي بحس بنظرة اطمن، نظرة ما تخافش انا جنبك، لو كل الناس بعدوا عنك فانا هفضل موجودة. احساس ان انتي معايا تحت اي ظرف وتحت اي وضع، ده بيخليني احس قد ايه انتي حبك صادق وامين، قد ايه ان انا فعلا ربنا مهديني بهدية كبيرة قوي. الهدية دي انتي، ربنا يقدرني واكون الحبيب اللي تستاهليه، لان انا شايف انك تستاهلي احسن حد في الدنيا، تستاهلي ان كل حاجة تكون ليكي وبتاعتك، تستاهلي ان محدش يخذلك. عشان كده عايزك تطمني، اعرفي ان انا معاكي، هكون مغمض عيني عن كل اللي انا عايزه، عينيا بس هتكون شايفة اللي انت عايزاه واللي انت عايزة تحلمي بيه واللي انت نفسك يتحقق. نفسي خليكي سعيدة وفرحانة، ما تشيليش هم ابدا ولا تفكري في اي حاجة ابدا، نفسي تنامي وانت مطمنة ومرتاحة. فانا بجد لو بدعي ربنا ان هو يرزقني ويوسع في رزقي وانجح في شغلي علشان اكون جدير بيكي، اكون عندي القدرة والاستطاعة ان انا احقق لك كل اللي تحلمي بيه. واعذريني لو في حاجة بتحصل اوقات بتضايقك مني، صدقيني ده بيكون بسبب ضغط اللي انا فيه. ومش عايزك تسمعي ابدا لكلام اي حد يقولك سيبك منه ده لسه قدامه المشوار طويل. انتي تستاهلي حد مستريح، تستاهلي حد ظروفه المادية احسن، اكيد انتي تستاهلي احسن حد في الدنيا، تستاهلي ان كل حاجة تبقى ملكك من غير تفكير ومن غير تعب. لكن برضو شايف ان انا استاهل بحبي وبخوفي عليكي ان انا افضل معاكي. وصدقيني لو احنا مع بعض وهنصبر بأمر الله ربنا هيكافئنا، وظروفي هتتحسن قريب قوي، لان انا عندي يقين وثقة بالله ان كل حاجة هتتعدل. أصل مفيش حاجة تخلي الدنيا تفضل مش مظبوطة او الظروف تفضل وحشة. انا الحمد لله بسعى وشايف ان ربنا بيكرمني، اي نعم لسه الخطوات بطيئة، بس اكيد هتيجي مرحلة وكل ده هننطلق فيه. فانا مش عايزك تزعلي ولا تخافي، وبجد ما تسمعيش كلام حد عايز يفرق ما بيننا، حد مستكتر علينا حبنا. شايفين ان حبنا لبعض كتير. آه، وانا اي حد بيجي وبيحاول ان يقولي سيبك دلوقتي منها، شوف حياتك مستقبلك، انت مش مستعد للارتباط دلوقتي، صدقيني انا بقطع علاقتي بيه فورا، لاني بتأكد ان الانسان ده مش خايف عليا، انسان مستكتر عليا السعادة، مستكتر عليا ان انا اكون مبسوط وفرحان بيكي. انتي المتنفس اللي بلاقي فيه سعادتي، اللي بحس فيه ان انا انسان. الشغل ومفرمة الشغل والمشاكل ما بتخلص، بحس ان انا عامل زي الآلة، مجرد ترس صغير في مكنة كبيرة قوي بتدور سواء انا موجود او مش موجود. لكن معاكي بحس ان انا انسان، بحس ان انا ليا حد يحبني، ليا حد يخاف عليا. مش معقول، مش سهل ابدا ان انا اتخلى عن كل ده واتنازل عنه واقول معلش اصل لسه بكون مستقبلي. انا مستقبلي الحقيقي معاكي انتي، مستقبلي الحقيقي لما انا وانتي نعمل بيت، لما يكون لينا ولاد، لما نقدر نستقر ونعمل عيلة، ده المستقبل بجد. فما الاقي حد بينصحني او بيمثل ان هو بينصحني ان انا ابعد عنك والتفت لمستقبلي، ده انسان ما بيحبنيش، ما بيتمنليش الخير. لو هو بيحبني صحيح وبيخاف عليا هيجي ويدعمني في شغلي ويقول لي كمل واتعب واشقى علشان اعرف في الاخر ابقى معاكي، ربنا هيكافئك ويجازيك وتبقى ليك بيت وتستقر، مش يخليني ابعد عنك. ده ربنا بيكافئ الانسان اللي بيسعى للحلال، وانا متأكد ان مكافئتي عند ربنا هتكون انتي، هيكون ان انا وانتي نبقى في بيت واحد معمول بشقاية وبتعبي، كل ركن فيه هيكون معمول بحب وبتعب، عشان كده بأمر الله هنعيش وهنبقى مستقرين. وانتي اوعي تفرحي وتتغري باللمة الكدابة اللي بتمثل الله انت جميلة انت كيوت انت بتحبي الله بيجيب لك هدايا، ده ايه ده ما جابلكيش هدية دلوقتي، يا خسارة ازاي، ده اهم حاجة في المرحلة دي الهدايا، اوعي تصدقي ده. الحب عمره ما كان بالهدايا، الحب بالمشاعر الصادقة، بالاحاسيس الوفية، بان انا اكون مخلص ليكي وتكوني مخلصة ليا، ان انت عارفة ان انا لو قدامي بنات الدنيا كلهم عمري ما هشوفهم ابدا، لان عيني ما بتشوفش غيرك، واكون واثق ان انت لو قدامك كل رجالة الدنيا هتختاريني انا برضو، لانك انت بتحبيني. هو ده الحب اللي بجد، الحب اللي يبني ويكبر، ما يهدش ولا يخلي صاحبه تعبان. فانا مش عايزك تفرحي ولا تسمعي الكلام اللي حواليكي،
مش شرط ان كل حد بيضحك في وشك ويقولك لا انا عامل لمصلحتك يبقى هو فعلا بيحبك وعامل لمصلحتك. احنا دلوقتي النفوس ما تعرفيش ايه اللي جواها، ربنا بس هو اللي ادرى بيها. فصدقيني انا طول الوقت ما بفكرش غير فيكي، وانا صاحي بفكر فيكي وببقى عايزه اكلمك طول الوقت واسمع صوتك، وانا نايم بحلم بيكي، وبين ده وده بصلي وبدعي ربنا انك تفضلي معايا ويخليني كده انا الراجل الوحيد في حياتك، انا اكون سبب سعدك وسبب سعادتك، تحبيني واحبك ونفضل مع بعض لاخر يوم في عمرنا. فربنا يخليكي ليا، يا اغلى حاجه عليا ويا اغلى حاجه في قلبي، يا حب الكبير، يا حب العمر. ربنا يخليكي ليا ويدومك ليا كده فرحه وسعاده. وصدقيني انا حاسس ان احنا قريب قوي هنبقى مع بعض، قريب قوي ربنا هيحل لنا كل المشاكل، هيبعد عننا الاشخاص اللي احنا مش عارفين هل هم بيحبونا فعلا ولا بيمثلوا ان هم بيحبونا، هل هم عايزيننا نكون مع بعض ولا مستكترين حبنا علينا. انا بدعي ربنا طول الوقت ان هو يكشف لنا الشخصيات اللي حوالينا اللي كرها لنا الخير، لان اما يكون في حواليكي شخصيات بتكرهك وما بتحبكيش ده بيخليكي في زي عقبات، عكوسات بتخليكي ما انتش عارفة تبقي مستريحة. لكن لما يكون اللي حواليكي بيحبك بجد، عايز لك الخير وعايز لك المصلحة، ده بيخلي الجو كده فيه طاقة فيها سكينة وطمأنينة، بيخليني قادر اكمل وقادر اعيش. انا لما بفكر فيكي، لما بكلمك، لما بسمع صوتك، لما تكلميني وتقولي لي وحشتني، بحس بجد باحساس حلو قوي، بحس ان انا عندي استعداد اهد الدنيا كلها وابنيها من اول وجديد عشان خاطرك. بحس ان انا مستعد اتعب واشتغل قد السنين اللي فاتت دي كلها مرة واتنين عشان اقدر اجيبلك كل طلباتك، عشان بس اكون معاكي. انتي نظرة من عينك كفيلة انها تخليني سعيد ل10 سنين قدام. فربنا يخليكي ليا ويديم الفرح اللي بتخليني احس بيه ويقدرني ان انا اسعدك. مش عايزك تخافي ابدا ولا تشيلي هم بكره، لان بكره بايد ربنا وربنا عارف اللي في قلوبنا، علشان كده هيساعدنا ان احنا نكون سوا ونكون مع بعض. عايزك تدعي ربنا طول الوقت ان يقرب لنا كل بعيد وييسر لنا امورنا ويقرب لنا الخير اللي احنا محتاجينه. بحبك قوي يا اغلى عليا من نفسي. وبكده تكون انتهت رسالتنا، رسالة من حبيب بيحب حبيبته وبيقول لها انه هي الوحيدة اللي في قلبه وان هي حبه الكبير وحبه الوحيد. ربنا يا رب يجمعكم في بيت واحد انتوا وكل الاحبة، ويبعد عنكم اي حد بيتمنى لكم الشر وما بيتمنى لكوش الخير، لان احنا بجد محتاجين اشخاص صادقة، اشخاص بتحبنا من بجد، بتحبنا من قلوبها، ما تكونش في وشنا شيء وفي ظهرنا شيء تاني. احنا محتاجين ناس بتخاف علينا، ناس قلوبها صافية ونقية زينا، لان بجد الكره ده شيء وحش، والناس المنافقة اللي بوشين اوحش من الكره بكتير، لان فعلا العداوة الواضحة والكره الصريح احسن من الصداقة المزيفة وان هو متداري بالنفاق. الواحد لما يقول في ظهرك شيء وفي وشك شيء تاني، ربنا يبعده عنك ويبعد عننا كل اللي بيكرهنا وما بيحبلناش الخير. يا رب يجمع شمل كل الأحبة ويفرحهم في القرب ويهنيهم ببعض. دلوقتي أقول لكم سلام عليكم واستنوني مع رسالة حب جديدة.